بلماضي استقال؟ لا لا، مازال ما استقالش. واش راه يصرا في قضية بلماضي؟ ما حبوش يديروا له ندوه صحفية، حاب يدير الملاير. صدقوني ما فهمت والو خاوتي. بصح الحاجة الوحيدة اللي مازال ما فهمتهاش، مادام بلماضي مازال ما راحش ومازال ما تفاهموش معاه، علاش رئيس الاتحادية دار تغريدة وقال بلي تفاهمت مع بلماضي وخلاص فريناها وكل واحد راح في طريقه؟ بصح موراها قال لك بلماضي طلب دراهم وصادي رفض، واليوم داروا اجتماع صباح ومازال ما تفاهموش. وقناة الشروق قالت بلي بلماضي مور الماتش تاع موريتانيا قال رئيس الاتحادية بلي راح نبقى ندرب الجزائر ونأهلهم لكأس العالم، وصادي دار تغريدة قال بلي استقال. نقول لكم حاجة، زيدوا الصبر شوية، هاد السمانة بلماضي راح يتلاقى مع RMC وراح يحكي كلش لتماك، ووليد صادي راح يدير ندوة صحفية يفهمنا هو تاني. وكل واحد عنده هواية في هاد الحياة، وحنا الجزائريين هوايتنا البالون، تبعوا البالون مسخرنا خاوتي. ولو كان يبقى بلماضي انتم تقبلوا ولا لا؟ لا. وبخصوص قضية زين الدين زيدان، زين الدين زيدان مشكيت راح يجي خاوتي. راهم يقولوا يا بوقرة يا حليلوزيتش يا واحد المدرب تاع سويسرا.